هذا مكتب من؟ مدير دائرة الكهرباء؟ ليش ما مداوم؟ يا اخي ما مداومين، انا ايش احكي لكم؟ ما مداومين، فساد. هاي دوائر الميزانية تصرف لها، الوزارات تصرف لها، المالية تصرف لها، ما بيها ولا منتسب. هاي ولا ما بيها ولا منتسب. يا ناس، يا عالم، يا شيعة، يا خلق، يا جعفريين، هاي مو دائرة مال كهرباء. باوع هاي شنو هاي؟ هاي دائرة، هاي رواتب، هاي مليارات، هاي مليارات. وين الموظفين؟ وين المنتسبين اللي يحسبونهم ملايين؟ والناس الفقراء كاتلها الجوع، والناس الفقراء ما عندها ربع. هاي دوائر الكهرباء من نطلع ونحكي قلت وانتم جوكريه وانتم زعاطيط وانتم ما تستحون. هاي دوائر الكهرباء، هاي دوائر الكهرباء. الله ينتقم منكم بجاه محمد وال محمد. اطفال قتل الحر، عالم موتت. هاي دوائر الكهرباء. وين مدير؟